يبدا يكري لك حكايه، يقول كاميرا فاسده حاطينها ديكور، شايف؟ parce que ما كانش منها هادي تاع انت وحدي وحدك وانا نسكت وحدي ناكلك يا ربك مقود. انت ماشي تاع دبزه وتاع على بالك وانا على بالي، انا على بالي واش صرا وانت على بالك واش صرا. وقلت لك هيا خرجوا tapis ما حبيتش، صاحبي demanda tapis، صحابك ما حبوش. خلونا متمنيك من الكذب يا خو، ما تخلع في دراري صغار. انت ما حقار، قال له انا ما حقرتنيش انت شريكي، انت براديتو عليه، انتوما غدرتوني. ما نقدرش نقول حقرا parce que ما صرعتونيش، ما قتلتوني، ما درتولي وما دخلتني كوما ني والو شريكي. راني حي نرزق، راني نهضر انتيك يا راك شايف يا خو. حياتي كاع انا نهضر مع عباد مقودين، نتوما ما تبانوش كاع يا. ونتلاقاو ونشوف فيك والفيديو يا خو اطلقو يا اخي. انت عندك كاميرا هاي هنا تبردني يا اخي، انا راني نكذب ونكري في حكايه وما كاش سبيبه. عندك كاميرا في الاستديو، روح دوكا صور ديرك واش صرا واش ما صراش، عارف هكذا سهله. اسمع واللي فيك ما تردوش فيا يا انت اللي راك حاب تعاطف معاك ال public، تطيح لي بيما خاوتي واش حبيتوني، ما jamais طيحت لك بيماك يا وراسي يما العزيزه.